تحياتي لحضراتكم مشاهدي الكرام. هذه الحلقة من شؤون عربية سنتوقف فيها مع الشق الرئيسي. هذه الوقفة الحوارية سنتحدث فيها عن الشأن السوداني، ما حدث في السودان، كيف تحاول السودان أن تعتم على ما حدث داخلها، كيف استطاعت أن تغلق عددا من المحطات التلفزيونية التي حاولت أن تتحدث عن ما حدث هناك، كيف حاولت هذه السودان الطيبة أن تقسو على أهلها. هذا هو العنوان الذي تحدثوا عنه في هذا التوقيت. سنبدأ قبل هذه الوقفة الحوارية عن الشأن السوداني بجولة إخبارية في أهم المحطات العربية. إذا مشاهدينا الكرام سنتحول إلى مقر الأمم المتحدة في نيويورك. نتحدث هنا عن كلمة وزير الخارجية المصري التي شدد فيها على أمام الجمعية العامة كما تعلموا على أهمية الحفاظ على الأمن وعلى إنفاذ القانون من أجل تنفيذ خريطة المستقبل، وكان حديثه ينصب على مصر. تطرق أيضا في معرض حديثه على أن الشعب المصري نجح في فرض إرادته على سياسته الخارجية، وكان منها بعض من التفاصيل التي حاول أن يرسم فيها وزير الخارجية المصري ملامح السياسة الخارجية المصرية فيما يتعلق بمعاهدة عدم انتشار الأسلحة النووية، معاهدة أو فكرة أن توقع الدول التي لم توقع على حظر انتشار الأسلحة الكيماوية والأسلحة البيولوجية، وقال أن مصر سبق في هذا إذا اتفقت الدول الأخرى على أن توقع على ما اتفق عليه الدول بحظر الأسلحة الكيماوية والبيولوجية. وحاول أن يضع إسرائيل بجانب سوريا في مطالبات الغربية بأن تسلم أسلحتها، طالب إسرائيل بذات الفكرة. هذه هي العناوين الرئيسية لكلمة وزير الخارجية المصري في الأمم المتحدة التي ألقاها منذ قليل. اتصالا بهذا الأمر السفير بدر عبد العاطي المتحدث باسم الخارجية المصرية معنا من هناك من مقر الأمم المتحدة. معالي السفير تحياتي لك. سيادة السفير. ايوه سيادة السفير، بعد التحية الحديث هنا عن كلمة. انا بس مفد الأراء في الأمم المتحدة. مين؟ الو. عفوا استاذ باسل، هكذا ابلغت بانك لم تستطع الوصول اليك، وابلغوني بان المتحدث باسم الخارجيه سيكون معنا الان. استاذ باسل، الجزء المرتبط بكلمه السيد وزير الخارجيه، كيف رايتها في الشق المرتبط بعلاقات مصر والدول العربيه مجتمعه مع اسرائيل ومع الدول الغربيه؟ كيف رايتها وحللتها؟ يعني خليني اوضح لك انه كان في استقبال دولي كبير جدا لوزير الخارجيه بيقدم لقاءاته ومن ضمن الزيارات كان حوالي 40 رئيس او وزير خارجيه نظيره في دول اوروبيه عديده ودول افريقيه اشقاء ايضا. كان هناك رغبه من هؤلاء الوزراء اكثر من نصف هذا العدد رغبه في لقاء الوزير، ولكن لم يكن مدرج على جدول اعماله المفضل ان يجيء الى السفر. اعتقد انه كان طلب على اتصال وزير الخارجيه مثل ثوره اليونيو. بالنسبه للرساله نصف ساعه تقريبا انتظارها في الصفحه. كان هناك تصحيحات بعد هذه يمكن ان تكون قد مضت بصوره مقاربه من ضمنها وكان التحدث دول بعض دول امريكا اللاتينيه تحديدا نتحدث عن الارجنتين كثيره هذه الدول اللي منزل الكور استضافه بعد ثوره الثلاثين. الوزير كان شغال اكثر من الصدق واكثر من الاتجاه الشرعيه فتحها رساله لدول العالم المستوى وبدا الضد والحضاره لا يمكن متميزه في الحاضر ان خريطه الطريقه التي وضعت الانترفيس نقوى الديمقراطيه والرساله التي تحدث وان مقدم عشان العمليات الارهابيه التي توجه بعض من البلاد اشاره واضحه بضروره دعم المجتمع الدولي في مكافحه هذه تعاني منها اكثر من دوله فقط في مصر. اذا اردت على ايضا الكلمه اعتقد ان تاثير الانسان على اساس استقبال القضاء وهنا مؤكد الاحترام المستدل وعدم تدخل في السبيل الداخليه هذه السياسه الخارجيه التي تطبق على اساس النسبيه بين الدول الصغرى وبعضها ببعض. هذه السياسه الجديده اعتقد هذا لا تساعدها مصر الخارجيه ولا تساعدها وزير الخارجيه. نعم استاذ باسل، ابقى معي سأعود اليك بعد قليل، وسينضم الينا الان السيد السفير بدر عبد العاطي المتحدث باسم الخارجيه المصريه من مقر الامم المتحده في مدينه نيويورك الامريكيه.
سيادة السفير، الشق المرتبط بإسرائيل والشق المرتبط بالأسلحة الكيماوية والبيولوجية، ما هي الرسالة التي كان يرغب السيد وزير الخارجية في إيصالها ومدى أهمية هذه الكلمة إن أردنا أن نحللها دبلوماسيا؟ يعني هناك طبعا رسالتان اساسيتان فيما يتعلق بمنطقه الشرق الاوسط. الرساله الاولى انه يتعين التحرك في اسرع وقت ممكن بتنفيذ قرارات الامم المتحده ذات الصله، وان تفضي المفاوضات الجاريه بين الجانبين الاسرائيلي والفلسطيني الى اتفاق يستند الى قرارات مجلس الامن، المرجعيات الرباعيه الدوليه، خاصه فيما يتعلق باقامه دوله فلسطينيه مستقله على الاراضي المحتله عام 67 تكون عاصمتها القدس الشرقيه. هذه الرساله صادرة من مصر بعد الثورة تؤكد على أنه يتعين المضي قدما في هذه المفاوضات، بشرط أن تكون وفق إطار زمني وتكون جادة، لأنه لا يستقيم أن يتم الوقوف ضد إرادة الشعب الفلسطيني في الضفة الغربية وقطاع غزة. أيضا فيما يتعلق بمفهوم الأمن المتساوي في الشرق الأوسط، لا يستقيم على الإطلاق أن تظل إسرائيل تحتكر الامتلاك السلاح النووي، مثلما لا يستقيم أن تستمر في احتلالها للأراضي العربية إن كانت في الجولان المحتلة أو الضفة الغربية والقدس الشرقية. لابد أن يكون هناك أمن متساوي. الأمن المتساوي يعني إخلاء منطقة الشرق الأوسط من جميع أسلحة الدمار الشامل، النووية والكيميائية والبيولوجية. إذا كان المجتمع الدولي قد وافق بالأمس على نزع الأسلحة الكيميائية في سوريا، فيتعين أن يكون هذا خطوة أولى نحو تحقيق الهدف الأشمل، وهو إخلاء منطقة الشرق الأوسط بأسرها من كافة أسلحة الدمار الشامل. نعم سيادة السفير، نحسم أمر قبل أن تغادرنا. أعلن في وسائل الإعلام وكالة الأنباء بالطبع أن مصر قررت سحب السفير المصري في تونس للتشاور، حقيقة هذا ولماذا؟ القرار صدر بالفعل باستدعاء السفير المصري من تونس للتشاور اتصالا بتحديد مستقبل العلاقات الثنائيه. هذا لا يعني بطبيعه الحال قطع العلاقات على الاطلاق، ولكن هذا اجراء دبلوماسي تتخذه الدول عاده حينما تتخذ مواقف رافضه لتصريحات او لسياسات معينه، ومن ثم هذا الاجراء يعبر عن رفض مصر حكومة وشعبا الوقوف ضد إرادته والحديث عن وجود معتقلين سياسيين أو التدخل في شؤون القضاء. هذا أمر لا يجب السماح به ولا يمكن القبول به. شكرا لك يا سيد السفير بدر عبد العاطي، المتحدث باسم الخارجية المصرية من مقر الأمم المتحدة في مدينة نيويورك الأمريكية. أستاذ باسط صبري، أنت معي الآن. نعم. أرجو منك البقاء للتعليق على الخبر التالي، وهو من الولايات المتحدة وتحديدا أمام مقر الأمم المتحدة في مدينة نيويورك. هناك نظم المئات من المصريين مظاهرات مؤيدة لخريطة الطريق والحكومة الانتقالية في مصر. المتظاهرون رفعوا صورا من فريق أول عبد الفتاح السيسي وزير الدفاع المصري وشعارات تؤكد وقوف المصريين خلف الرئيس المؤقت عدلي منصور، ورفع البعض الآخر صورا لشيخ الأزهر الإمام أحمد الطيب وقداسة أربابة وادرس بابا الإسكندرية وبطريرك الكرازة المرقسية. هذا مشهد آخر، مجموعة أخرى ترفع شعارات رابعة العدوية وترفض خارطة الطريق وتؤيد عودة الرئيس المعزول محمد مرسي. مشهدان سأطلب منك التعليق، كيف رأيتهما الآن أمام مقر الأمم المتحدة؟ يعني هذا شيء مخاطر أن التحالف الدولي الاتحاد أي تبقى أنا عن هذه المظاهرات المختلفة ما تأثر في هذا التأييد. هذا المصريون يعيشون هنا في منطقة تسمى بالسجن السياسي، هم أتوا في العاصمة الرقم واستأثروا هذا المكان الذي حدثنا الرئيس الأمريكي. المصريين المؤسسين بطريقة الحكومة الحالية استأثروا المكان الذي هو في الأمم المتحدة، ولكن خلفوه المعارضين او المؤيدين الى الرئيس المعزول. الحث كان كثير من المؤيدين من الطرفين كما كنا صريح مع قبل، كان هناك ايضا بالرئيس المعزول محمد مرسي، لكن يعني وسائل بعض وسائل ذهبت هناك وتأثرت معهم بطريقه خاطئه بعض شيء، وبدات دلوقتي 10 الرابعه بتوقيت يعني بعد حوالي ساعه ونصف من الان. الاغاني كانت وطنيه من ساعه التي كانت في ميدان التحرير او في الاتحاديه
في ايدي الميادين، يعني صوره مستقره مما كان يحدث ميدان التحرير وصوره مما كان يحدث في رابعه العدويه انعكس بشكل كبير، لكن الرساله كانت موجهه ليس فقط في الوفد المصري الذي خرج وصفقوا له وأسسوا ودعموه، لكن كان موجهه الى الوفود الاجنبيه التي تخرج من هذا البلد الرئيسي لتاخذ او تستقل الاشكال مقبول بها لما يروا الصور الصديق اول الرئيس عدلي منصور في وجههم، وهذا يعني اشاره واضحه الى ان الشعب ايضا المصريين والمسلمين هنا يدعمون هذه الطريقه التشخيص كما يخرجوا الى. نعم، تحياتي لك سيد باسل صبري، وانت موفد صحيفه الاهرام المصريه الى مقر الامم المتحده في مدينه نيويورك. سنتحول معا إلى أمر عربي آخر، وهو الحديث القديم الجديد الذي لن ينتهي على الأقل في القريب المنظور، الحديث عن الشأن السوري. في هذا الإطار، في إطار المحادثات والمشاورات والمناورات أيضا الغربية الروسية، أشاد وزير الخارجية الروسي سيرجي لافروف بمشروع القرار الروسي الأمريكي الذي تم اعتماده من قبل مجلس الأمن الدولي، والذي ينص ابتداء على تفكيك ترسانة الأسلحة الكيماوية داخل سوريا. والقرار بذاته دان بأشد العبارات أي استخدام لهذا النوع من الأسلحة في الصراع الدائر حاليا داخل سوريا. ينص القرار على أنه لا يجوز لسوريا أو أي طرف فيها استخدام أو تطوير أو إنتاج أو امتلاك أو تخزين للأسلحة الكيماوية أو نقلها بشكل مباشر أو غير مباشر لدول أو أطراف أخرى. إذن الصراع امتد من الدول العربية، الوسائل اختلفت، اتفقت في بعضها واختلفت في بعضها، وما زالت الدول العربية وقادة هذه الدول العربية يظن أن هذه الدولة تختلف عما سبقها من الدول. الآن المشهد السوداني أصبح حاضرا معنا بقوة تحليلا، وإن بدا في الأفق أن هناك محاولة للتشويش أو للتعتيم، هكذا أعلنت بعض وسائل الإعلام. للوقوف على هذا من خلال بعض الأسئلة والاستفسارات وطريقة الإجابة أيضا مع خالد هاشم مراسل النيل من العاصمة السودانية الخرطوم، قد يتبين لنا حقيقة ما قيل وكتب في وسائل الإعلام حول محاولات القيادة السودانية تعتيم ما يجري الآن داخل السودان عن الخارج السوداني. خالد، تحياتي لك. اهلا وسهلا. خالد، لن ادخل مباشره فيما يسمى اشتباك بانه هل لديكم تعتيم ام ان الامر واضحا، ولكن مما ستقول سنستطيع ان نستوضح ما يجري. لا استطيع ان احرجك او اضغط عليك في هذا الجانب، ولكن المشهد السوداني يقول ان مواجهات للمره الاولى لليوم الاول سقط فيها 29 سودانيا مقابل شرطي واحد. ما الذي أدى إلى هذا، ولماذا تم الإفراط في استخدام العنف في اليوم الأول، وأن السودان لم تشهد هذا النوع من العنف منذ أن بدأت مظاهر المظاهرات أو العدوى الثورية من الدول العربية؟ طبعا هناك العديد من التحليلات. طبعا يعتقد الكثيرون أن ما جرى في الخرطوم يوم الأربعاء الماضي كان أمرا مفاجئا، ولكنه لم يكن أمرا مفاجئا لكل الطبقة السياسية سواء كانت في الحكم أو في المعارضة، وكما لم يكن أمرا مفاجئا كذلك للمراقبين من صحفيين وإعلاميين، وإنما كان الأمر المفاجئ هو أن يسقط عدد كبير من القتلى. كما قالت إحصاءات الشرطة نحو 29 ضحية قتلوا جراء هذه الاحتجاجات التي اندلعت في الخرطوم يوم الأربعاء الماضي، رغم ما صحبها من أعمال عنف وثم بعض مظاهرها في بعض أنحاء العاصمة السودانية. هناك كثير من التحليلات يقول أن الحكومة أو السلطات الحاكمة كانت تتحسب لردات فعل جماهيرية رافضة لقراراتها الاقتصادية، وأن الخلية الأمنية التي تدير الشأن الأمني فيما يسمى مجلس الأمن القومي التابع للحكومة السودانية قد قرروا أن يتعاملوا منذ البداية حسب هذه التحليلات وليس معلومات، أن يتعاملوا منذ البداية مع أي احتجاجات بعنف وقمع حتى لا تمتد هذه التظاهرات والاحتجاجات وتتسع نطاقها من مدينة إلى أخرى وداخل المدن، أن تتسع لتشمل كل أنحاء المدن وخاصة العاصمة السودانية الخرطوم. هذا هو السبب التحليلي وراء سقوط عدد كبير من الضحايا في الاحتجاجات التي شهدتها خرطوم يوم الأربعاء. طبعا يوم الخميس لم تكن هناك أي احتجاجات في كل أنحاء العاصمة السودانية خرطوم، ولكن أمس الجمعة خرجت تظاهرات
كانت سلمية تماما، ردد فيها المتظاهرون شعارات سلمية هنا في مدينة بحري شمال الخرطوم، وفي حي بري شرق الخرطوم، حيث سقط قتيلا الدكتور صيدلاني صلاح السنهوري، شيع صباح هذا اليوم في مغابر بري. خرج المشيعون عقب الجنازة في تظاهرة رددوا أيضا شعارات سياسية تنادي بإسقاط النظام. وكذلك في مدينة درمان في حي الثورة شمال مدينة درمان أيضا سقط متظاهرون أمس في مظاهرة سلمية خرجت من مسجد الإمام عبد الرحمن المهدي في حي النباوي واتجهت إلى ساحة مسجد الخليفة عبد الله في شرق المدينة، ولكن حدث اشتباك تصدت لها القوى الأمنية قبل أن تصل إلى ساحة مسجد الخليفة عبد الله، وهي الساحة لها رمزيتها التاريخية، إذ أنها هي الساحة التي كان تتجمع فيها جيوش الدولة المهدية، وهي الدولة التي قامت في القرن ال19 ومثلت التعبير القومي الأول للشعب السوداني في التكوين السياسي الحالي للدولة السودانية. نعم. خالد، المعارضة ماذا فعلت؟ قيل وقد نفت الحكومة فيما بعد أن هناك اجتماع للمعارضة وأن الدولة حاولت أو منعت هذا الاجتماع، الدولة فيما بعد نفت. إذن المعارضة قد اجتمعت، بماذا خرجت؟ على ما يبدو أننا فقدنا الاتصال بخالد هاشم، على الأقل هذا الخطأ خارج عن إرادتنا. كنا نستطيع أو كنا نرغب في أن نستكمل هذا الحوار فيما يتعلق بماذا فعلت المعارضة إذا كانت قد اجتمعت، خاصة وأن هناك أنباء قد تسربت ونفتها الحكومة السودانية فيما بعد أن هناك اجتماع للمعارضة قد منعته الدولة داخل السودان، ولكن الحكومة نفت. إذن المعارضة اجتمعت، كنا نرغب أن نستطلع بماذا خرجت المعارضة فيما بعد. إذن سنتحول إلى السودان مرة أخرى، ولكن إجمالا لما حدث في الأيام السابقة الذي نحاول الآن أن نستطلع تفاصيله وتبعته حتى هذا التوقيت. للوقوف على تفاصيله سنذهب إلى هذه الوقفة التقريرية ونعود فيما بعد. أرجو أن تبقوا معنا. مطالبين الحكومة بالتراجع عن الإجراءات الاقتصادية الأخيرة المتمثلة في رفع الدعم عن المحروقات، تظاهر الآلاف من السودانيين في بعض المدن مرددين هتافات منددة بالرئيس عمر البشير، هتافات ارتفع سقف مطالبها كالعادة ليصل إلى المطالبة برحيل النظام الحاكم، حيث دعا حزب الأمة المعارض بزعامة رئيس الوزراء الأسبق الصادق المهدي الشعب السوداني إلى تكثيف الاحتجاجات، مطالبا باستقالة رئيس الدولة والحكومة الفاسدة على حد وصفه. بعض المحللين يرون أن ثورات الربيع العربي لم تمتد للسودان نظرا لضعف المعارضة وانقسامها، الأمر الذي أفلت البشير من سقوط نظامه والذي جاء إلى السلطة عام 1989، لكن الغضب بسبب الفساد وارتفاع معدل التضخم تصاعد. من جانبه نفى مساعد الرئيس السوداني نائب رئيس حزب المؤتمر الوطني الحاكم نافع علي نافع أن تكون القوات النظامية قد استخدمت الذخيرة الحية في قتل المتظاهرين، مؤكدا أن بلاده لن تسمح بحدوث انفلات أمنية وقتل المواطنين تحت أي مسمى أو شعار، مشيرا إلى أن هناك مندسين هم من يقومون بقتل المتظاهرين. في المقابل أدانت الخارجية الأمريكية الإجراءات التي اتخذتها السلطة السودانية ضد المتظاهرين والتي وصفتها بالوحشية. يذكر أن قرار خفض الدعم الذي اتخذته الحكومة السودانية جاء بسبب أزمة مالية طاحنة يعاني منها السودان منذ انفصال جنوب السودان المنتج للنفط، الأمر الذي حرم الخرطوم من 75% من إنتاج الخام الذي تعتمد عليه إيرادات الدولة وواردات الغذاء. إذا نذهب الآن إلى العاصمة السودانية الخرطوم، وينضم إلينا من هناك الدكتور ربيع عبد العاطي القيادي في حزب المؤتمر الحاكم. دكتور ربيع، كامل التحية لك. دكتور ربيع، الأنباء قالت أنكم أغلقتم قناة سكاي نيوز وأغلقتم مكتب قناة العربية في العاصمة السودانية الخرطوم، ماذا فعلت هذه القنوات؟ نعم، أولا أود أن أؤكد وأصحح معلومة بأن مكتب العربية أصلا قد تمت تصفيته ولا يوجد مكتب يسمى مكتب العربية بالخرطوم، وأن العربية استعانت بوكيل آخر لنقل أخبارها، ولكن قد تكون لديها بعض المراسلين الذين تعاقدت معهم
هذا بالنسبه لارسال التقارير، ولكن لا يوجد مكتب على الاطلاق. الان المكتب مكتب العربيه اغلق وقد اغلقوه من تلقاء انفسهم قبل فتره من الزمان، واستعانوا بوكاله اخرى لنقل الاخبار عبر الاقمار الصناعيه. طيب قد يكون فإني لا أدري عما إذا كانت لديهم ترخيص أو عيونات بفتح مكتب أم لا، أم أنهم فقط كذلك يستخدمون مراسلين يبعثون بتقاريرهم مرة عبر وكالات أخرى ومرة عبر الإنترنت. نعم، قد يكون منطقيا هذا التبرير، ولكن اسمح لي إذا كان الأمر بهذه الطريقة وأنتم تبحثوا عن قانونية ومدى مشروعية فتح مكاتب لهذه القنوات، لماذا الآن قررتوا أن تبحثوا عن قانونية وعدم قانونية هذه القنوات؟ هذا جانب. الشق الآخر، لماذا تم اعتقال أو إلقاء القبض على سعد الدين حسين من رئيس القناة العربية؟ نعم، يعني لا أعتقد أن هناك إلقاء قبض، ولكن الصحفيون مثلهم مثل أي شخص آخر، يعني هم ينقلون الأخبار، هم يوصلون المعلومات إلى قنواتهم، وبالتأكيد أن الصحفي هو كذلك مقيد بقانون الصحافة والمطبوعات وقانون الإعلام الخارجي وقانون الأمن الوطني، وكل هذه القوانين لا تحد من حرية الصحافة، ولكن بالتأكيد أن هناك مسؤولية تجاه الخبر. إذا كان هناك خبر فيه قدح في الأشخاص أو في الذمم أو في غير ذلك، فإنهم يخضعون مرة للقانون الجنائي ومرة، هذا إذا كانت هناك أدلة تثبت بأن هؤلاء قد خرجوا خارج الإطار للنظام الذي يحدد كيفية صدور الصحف والتقارير وما إلى ذلك. وبالتالي لا أجد بأنه قد تم اعتبار بقدر أن هناك كان تحقيقا حول بعض المعلومات التي نشرت، وهذا يحدث بمثل ما يحدث مع أي شخص طبيعي آخر في حالة أن هناك أخبار قد تجاوزت الحدود أو أنها ملفقة أو غير ذلك. فإذا ثبت ذلك فبالتأكيد أنه سيخضع للمحاكمة، وإذا لم يثبت ذلك فلا تكون هناك أدلة كافية للمحاكمة. نعم، بعد من حلل ما حدث في السودان قال أن السلطة السودانية استخدمت هذه القوة المفرطة حتى لا تمتد هذه التظاهرات إلى باقي المدن ويحدث فيها ما حدث في مدن ما أطلق عليه مدن الربيع العربي. هل صحيح هذا التحليل؟ لا أجد أن ذلك هناك استخدام للقوة المفرطة، لأن أي استخدام للقوة العمد فبالتأكيد أن ذلك أمر سيجعل من ارتكبه تحت طائلة القانون. ولكن هناك كذلك استخدام القوة للضرورة التي هي الضرورة التي تستهدف المصلحة العامة، إذا كان هناك استهداف للمصلحة العامة أو بحالة دفاع عن النفس. ونحن نعلم تماما بأن هناك كثير من الجرائم التي ارتكبت، حرق لمحطات الوقود أكثر من 48، نهب للأموال، اعتداء على المصارف التجارية، اعتداء على ممتلكات المواطنين، وكذلك حرق السيارات للمواطنين. فبالتأكيد أن هذه جرائم وتواجهها السلطات المختصة بموجب القانون وتلاحق المجرمين الذين ارتكبوا مثل هذه الجرائم وتم القبض على بعضهم. وبالتالي ينبغي التفريق بين التعبير السلمي الذي هو متاح بموجب القانون واولئك الذين يندسون في المظاهرات السلميه لاحداث التخريب والاضرار بالمصالح العامه والخاصه وكذلك تهديد ارواح المواطنين. طيب، إذا ينضم إلينا الآن من السودان السيد الهندي عز الدين، الكاتب الصحفي والمحلل السياسي. ابتداء قبل سؤالي لك وترحيبي بك، أشكر الدكتور ربيع عبد العاطي القيادي في حزب المؤتمر الحاكم الذي كان معنا عبر الهاتف من العاصمة السودانية الخرطوم. سيد عز، كيف رأيتم ما حدث في السودان؟ هل هو مؤشر لانتفاضة أكبر لأيام أخرى تستطيع فيها هذه الاعتراضات أن تشمل مدن أكبر ثم يتوالى العنف؟ كيف ترى المشهد أو بالأدق مستقبل هذا المشهد؟ والله هي احتجاجات شعبية، صحيح أنها بدأت بأعمال عنف والشغب استغلتها بعض الجهات المفردة وأحدثت تخريب كبير ودمار في محطات الوقود في منشآت عامة وخاصة، لكن بالمقابل هي في أوساطها تعبر برضو عن احتجاجات شعبية بأوساط شبابية على قرارات رفع الدعم عن المحروقات. وأعتقد أن الحكومة نفسها كانت تتوقع هذه
الاحتجاجات، لكنها لم تكن تتوقع بهذا العنف وهذه القوة، ولذلك قللت منها. نحن نبأنا في الصحافة كثيرا خلال الأسابيع الماضية لأن هذا سيحدث. لم نكن نتوقع هذه الدموية وهذا الدمار، ولكن كنا نتوقع احتجاجات شعبية. المطلوب الآن أن الحكومة تتعامل بجدية مع هذا الأمر وهذا الواقع. لم تشهده حكومة الإنقاذ طوال 24 سنة الماضية، لم تحدث احتجاجات بهذا العنف طوال سنوات الإنقاذ. لذلك كان واضحا أن هذا القرار الاقتصادي كان قرارا خاطئا للغاية، ولم يكن مناسبا لا في تنفيذه من حيث الجرعة على الشعب السوداني، زيادة 7 أو 6 جنيهات على جالون الجازولين و9 جنيهات على جالون البنزين. هذه جرعة قاسية جدا على الشعب السوداني، والشعب السوداني شعب فقير مثل غالب شعوب المنطقة من حولنا العربية والأفريقية. ولذلك الآن أن تقلل الحكومة من هذه الاحتجاجات هذا ليس الحل. الآن هناك قيادات داخل المؤتمر الوطني تؤمن بأن هنالك تعذيب شعبي، اختلفت صنوفه اختلفت أشكاله، ولكن تعذيب شعبي على رفض هذه القرارات الاقتصادية. صحيح أن الآن المطلب لا تعتبر هذه ثورة أو انتفاضة ترسم على ثورات الربيع العربي تطالب برحيل النظام. يعني الآن الهتافات او الشعارات لم تسمح لي استاذ عز انا اعتذر هنا عن المقاطعه. استاذ عز اتمنى ان تكون تسمعني الان، واعتذر هنا عن المقاطعه. قبل الحديث عن توقع فكره اسقاط النظام او ان يطالب من يتظاهر بهذا المسمى وطبيعه ان يتحقق هذا النداء، قبل أن نحاول أن نحلل ونثبت هذا سلبا أو إيجابا، نحتاج منك توضيحا أو تشريحا للحالة النفسية للشعب السوداني في هذا التوقيت. أنت تتحدث عن دولة كبيرة انفصل جزء منها، البعض ألقى باللوم على الحكومة المركزية لأنها لم تسعى أو لم تلبي احتياجات الجنوب، وأدى ذلك إلى انفصال فاقتطع جزء من هذا الأرض، وأدى هذا الشعب إلى حالة من الضبابية في مستقبل هذه الدولة، ثم حصار غربي على شخصية الرئيس السوداني وعدم رغبة غربية في بقائه منعزلا. كل هذه المدخلات أو المعطيات كيف أثرت أو شكلت على النفسية التي تظاهرت أو قد تتظاهر مستقبلا؟ يعني للتوضيح والحقيقة نكون واقعيين، هذه الاحتجاجات لا علاقة لها بالشخص الغربي على رؤية البشير ولا علاقة بسفري إلى نيويورك. الشارع السوداني العام الآن لا يهتم بهذا الموضوع، لا يهتم بموضوع اوكامبو والمحكمة الجنائية، ولا يهتم برغبات الولايات المتحدة ولا الغرب. كل هذه المطالب لا علاقة لها الآن في الشارع السوداني، بدليل أنه أن الوزارات لم تكن تقول ارحل مثلا كما حدثت في عهد الرئيس حسني مبارك وفي عهد القذافي وفي عهد السيد علي. ليس هنالك شعار الآن يقول ارحل. الشعار الآن أن هنالك ضغوط، هنالك تعابير مختلفة عن رفض هذه القرارات، والحل أن تعود الحكومة عن هذه القرارات الخاطئة التي وقع فيها وزير المالية. ظل ل3 سنوات يقع في أخطاء زيادة أسعار المحروقات 2011 2012 2013، وكانوا مصرون عليها. أنت تطالب الدولة بأن تعود على هذه القراءات التي وصفتها بأنها خاطئة. من حلل قال أن هذا الاستخدام للطلقات النارية التي أدت إلى سقوط 29 مواطنا سودانيا تؤشر على أن الدولة كانت تعلم أن هناك موجة من الاعتراض قد تلحق بهذا القرار وهي استعدت لها، وكانت هذه وجهة نظر الدولة. إذا كانت تستعد وتعلم أن هناك غضبة شعبية، كيف لها أن تتراجع إذا ربطنا بهذا التحليل أو إذا ارتبطنا بهذا التحليل وحللنا انطلاقا منه؟ وللحقيقة زي ما حدث القتلى أكثر من 29 قتيلا وقتلى أكثر من ذلك. هنالك استخدام سيء للرصاص في هذه المعالجات من جهات غير مدربة لفضل الاعتصامات وفضل المظاهرات، وكان هناك جراء هذا سقوط عديد من الشهداء في هذه العمليات من أبناء وشباب مطيرة شباب هذا البلد، نترحم عليهم. أعتقد أنهم سقطوا ضحايا لهذه الاحتجاجات ونتيجة لهذه القرارات الخاطئة، ويجب أن
تعالج يجب أن يصدر رئيس البشير قرارا بإعفاء عدد كبير من هؤلاء الوزراء في قطاع الاقتصاد بالذات الذين تسببوا في مثل هذه الاحتجاجات. إذا لم تتراجع الحكومة عن هذه القرارات كل السيناريوهات مفتوحة في رأيي. السيد الهندي عز الدين، وأنت الكاتب والمحلل السياسي، كنت معنا عبر الهاتف من العاصمة السودانية الخرطوم. سينضم إلينا الآن عبر الهاتف السيد جورج علم، الكاتب والمحلل السياسي من العاصمة اللبنانية بيروت. سنؤجل هذا قبل أن نستوضح ما آلت إليه الحالة اللبنانية، هذه الاشتباكات التي كبرت تحليليا في وسائل الإعلام، في اشتباكات بين عناصر من حزب الله وعائلة أطلق عليها عائلة الشياح. لماذا وصل الأمر إلى هذا؟ وهل لهذا الأمر بعدا سياسيا أو عمقا سوريا في الأراضي اللبنانية؟ هذا هو السؤال الابتدائي، ولكن بعد هذا الفاصل أرجو أن تبقوا معنا. إذا ينضم إلينا الآن السيد جورج علم، الكاتب والمحلل السياسي من العاصمة اللبنانية بيروت. سيد جورج، تحياتي لك. سيد جورج، إذا إلى أن ينضم إلينا أو يسمعني الآن سنذكر حضراتكم بما نرغب في استيضاحه من هذا الاتصال الهاتفي. مصادر لبنانية تعلقت على ما جرى في الأراضي اللبنانية. هذه المصادر قالت أن شخصين قتلا إثر تجدد الاشتباكات في السوق التجاري في مدينة بعلبك اللبنانية بين عناصر من حزب الله اللبناني وبين أفراد من عائلة الشياح، حيث سمع جراء هذه الواقعة أصوات طلقات نارية وقذائف من الRPG. ترأس الرئيس اللبناني في أعقاب هذا الاشتباك اجتماعا بحث فيه الأوضاع الأمنية عموما ثم منطقة بعلبك خصوصا، حيث قرر فيها اتخاذ التدابير الأمنية الحازمة بضبط الوضع الأمني ومنع الإخلال بالنظام العام والحفاظ على السلم الأهلي. كما تعلم أن بعلبك تقع في سهل البقاع على مقربة من الحدود مع سوريا التي يعبرها مقاتلون من حزب الله اللبناني ومن السنة أيضا لينضموا إلى القوات المتحاربة في الأساس من سوريا، وأدى دروعهم في هذا الصراع المستمر منذ أكثر من عامين ونصف العام إلى إذكاء التوتر الطائفي من سوريا إلى الداخل اللبناني الذي تحول في بعض الأوقات إلى قتال شوارع وتفجير سيارات ملغومة وإطلاق القذائف الصاروخية. إذن معنا الآن السيد جورج علم، الكاتب والمحلل السياسي من العاصمة اللبنانية بيروت. سيد جورج، تقبل تحياتي. يا أهلا وسهلا. سيد الفاضل، عائلة الشياح وحزب الله، ما أوصل هذا لذاك ولماذا احتك هذا بذاك؟ أولا دون أن الشك لا يمكن إغفال تداعيات المشهد السوري على الداخل اللبناني، خصوصا بعد ما تورط أكثر من طرف في الصراع في الداخل السوري. لكن الذي حصل في مدينة بعلبك أنه بعد حوادث التفجير التي استهدفت مربع حزب الله في الضاحية الجنوبية، مارس حزب الله نوعا من الأمن الذاتي، وبالتالي نشر بعض الحواجز في منطقة بعلبك. حصل إشكال الأسبوع الماضي، إشكال فردي على إحدى الحواجز التابعة لحزب الله، إلا أن هذه الإشكالات عادت فتجددت اليوم، وحصل ما حصل من تبادل إطلاق النار بين عناصر حزب الله وبين عائلة الشياح وهي عائلة سنية، وبالتالي أخذ هذا الصراع طبعا مذهبيا مع الأسف، وطبعا سقط من سقط فيه وكان الجو محتدما، إلا أن الأمور عادت إلى الهدوء بعد ما قرر الجيش اللبناني الدخول لحسم الأمر. نعم. هل تتصور أن عائلة الشياح ترى في حزب الله هدفا، وأن حزب الله يرى فيها مقاتلا معارضا داخل الأراضي السورية؟ أنت تتحدث عن لبنانية ولكن تتحدث عن متحاربين متضادين في الأراضي السورية، هل نفسر ذلك؟ الحقيقة يعني لنضع الأمور في نصابها. أولا هناك يعني احتدام مذهبي في لبنان، وبالتالي هذا الأمر زاد تفاقما على ضوء ما يجري في سوريا. بطبيعة الحال حزب الله حاول طبعا أن يفرض عنه ذاتيا في منطقة بعلبك، وكما أشرت حصل احتكاك، لكن اليوم التعبئة المذهبية الطائفية موجودة في كل لبنان، ومع السلاح اللا شرعي لدى كل الأطراف، وبالتالي هذا الأمر أخذ نوع من الطابع العائلي العشائري المذهبي، وهذا أمر خطير بغاية، خصوصا أن لبنان معقد من حيث تركيبته الاجتماعية الطائفية. تقبل تحياتي يا سيد جورج علم، وأنت الكاتب والمحلل السياسي، كنت معي عبر الهاتف من العاصمة اللبنانية بيروت. نقطة ختام، أشكركم في هذه الجولة أو عن هذه الجولة التي قمنا بها في بعض من العواصم العربية، محاولين أن نستقصي
هذا التيار الجاري في المدن والعواصم العربية. أشكركم على هذه المتابعة، سلام الله عليكم.